السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب، وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب، وأرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، وأجرى بفضله السحاب، وأنزل من السماء فمنه شجر ومنه شراب، وجعل الليل والنهار خلفة فتذكر أولو الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، خلق الملك فوق كل الملوك ورب الأرباب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، خلق الناس من آدم وخلق آدم من تراب، خلق الموت والحياة ليبلونا وإليه المآب، فمن عمل صالحا فلنفسه والله عنده حسن الثواب، ومن أساف عليها وما متاع الدنيا إلا سراب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب، خلقه الكتاب ورأيه الصواب، وقوله فصل الخطاب، قدوة الأمم وقمة الهمم ودرة المقربين والأحباب. أما بعد، أيها السادة المحترمون، أنيق المنظر طيب المخبر، مجالسته أنفع مجالسة ومؤانسته أمتع مؤانسة، إنه الكتاب من خلاله نجالس العلماء والصالحين. قيل لابن المبارك: ألا تجلس معنا؟ قال: ما أجلس إلا مع الصحابة والتابعين، يعني قراءة سيرهم، وقد كان العلماء مشغوفين بالكتب شراء وقراءة. قال ابن الجوزي: ما أشبع من مطالعة الكتب، وإذا رأيت كتابا لم أره فكأني وقعت على كنز، ولو قلت إني طالعت 20,000 مجلد كان أكثر. وطالب العلم لا تخلو مكتبته من الكتب الأساسية في شتى العلوم، ففي التفسير مثلا تفسير السعدي وتفسير ابن كثير، وفي العقيدة كتاب التوحيد والعقيدة الطحاوية والعقيدة الواسطية مع بعض الشروح، وفي الحديث الكتب الستة مع أهم شروحها، وهكذا بقية العلوم. وقبل الشراء استشر أهل الخبرة ليدلوك على أهم الكتب وأفضل الطبعات، لا سيما ما حققه العلماء الثقات كالألباني وبكر أبي زيد. احرص على التنويع في شراء الكتب، ولا تقتصر على فن واحد أو فنين، واعتني بكتب النوازل الفقهية والعقدية، ولا تبخل بعيارة الكتاب، وحافظ عليه إن استعرته، ولا تستكثر ما تنفقه في شراء الكتب. وصدق من قال: تلك النفائس لو تباع بوزنها ذهبا لكان البائع المغبونة. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين.